شاعر من عندنا، من أرضنا، من أصالتنا، مثل العمر، مثل الزمن، مثل البطولة، مثل الحياة. خرج من طائفته إلى جميع الطوائف، ومن إنسانيته إلى لبنانيته، إلى وطنه، إلى زجله، إلى نقابته، فكان خليلا تخلل القلوب والأرواح، وكان شحرورا صعد على المنابر فغرد وأبدع وأعطى وصفى ونقى وبقى، فكان غريدا على كل منبر، معطاء من قلبه وروحه وضميره وشعوره، لامعا جامعا كل إنسان في قلبه، ومن لا يعرفه ومن لا يحبه ومن لا يختاره والقلوب تختاره بدون إذن واستئذان. إنه نقيبنا، نقيب شعراء الزجل في لبنان، الشاعر خليل شحرور. أهلا به. مسيكم بالخير. يعني أعجز من أنه نرد على خينا الياس، نحن شاكرين عاطفته. اشتقنا يا بلادي للسعادة، اشتقنا يا بلادي للسعادة، تعي نغني معنا يا بلادي. الزجل من ربنا أجمل هدية، هديتها الإرادة للشوادي. ومهما دارت الأيام في وجبرني الظرف أوقف عحيادي، أنا بعشق بيوت الشاعرية مثل ما بعشق بيوت العبادي. مهما دارت الأيام في وجبرني الظرف أوقف عحيادي، أنا بعشق بيوت الشاعرية مثل ما بعشق بيوت العبادي. وشوقي بالفكر والعبقرية ما بدو من حدا منا شهادي. عبير مول الزهرة الندية وهديله صبح شادي وليل هادي. وشوقي بالفكر والشاعرية ما بدو من حدا منا إشهادي. عبير مون الزهرة الندية وهديله صبح شادي وليل هادي. حمل نجوى الليالي المنبرية ونقلها للمحافل والنوادي، ومثل بيو حمل هم القضية بأخلاق الشجاعة والمبادئ. حمل نجوى الليالي المنبرية ووهبها للمحافل والنوادي، ومثل بيو حمل هم القضية بأخلاق الشجاعة والمبادئ. وثقافتنا ما كان إلها هوية بوطننا الكان مسلوب الإرادي، إجا غازي بصلابة يعربية من المجهول للواقع نقلها بأنبل خط وبأشرف قيادي. وأنا شاعر معنا، ويوم عيدي بقصيدة دافية بردي جديدي، ووريدي عالزجل مخطوب وده بيسري مثل ما الدم بوريدي. إذا بقشع طفل إيده عخده بستبشر بأيامه السعيدة، وإذا بصفحة جريدة الشعر عدو عيوني بياكلوا حروف الجريدة. وأنا شاعر معنا، ويوم عيدي بقصيدة دافية بردي جديد، ووريدي عالزجل مخطوب وده بيسري مثل ما الدم بوريدي. إذا بقشع طفل إيده عخده بستبشر بأيامه السعيدة، وإذا بصفحة جريد الشعر عدوا عيوني بياكلوا حروف الجريدة. وابن لبنان ما بتقدر تحده، شاعر بالطبيعة وبالعقيدة، إذا دفه لقط بيصير حده، البحر من الفزع لونه انبيدي. ومش ضروري الشاعر بين أمسه، ومش ضروري إذا الشاعر برده ما كانت جواباته سديدة، يعتب على الزمن ويقيم حده ويقول المواهب ملك إيدي. الشاعر بين أمسه وبين غده مثل صياد بمواسم عديدة، مرة بتلقط النجمات يده ومرة ما بيصطاد الطريدي. الشاعر مين مثله؟ الشاعر مين مثله؟ مين قده بيعاني بأفكاره البعيدة؟ نجوم الليل بجفونه تهدوا تيعطي للبشر صورة جديدة. وعن الشاعر البسوق عكاظ كانوا يستعدوا، عن الشاعر عطوا صورة فريدة، معاناته ألم قديش بده، 9 شهور تالمولود يخلق وسنة يخلق الشاعر قصيدة. شكرا. قال النسر للصقر ليش بتنحني؟ قال النسر للصقر ليش بتنحني؟ وبعينك عيون وبعينك عيون الزعل عم تغتني. قال النسر للصقر ليش بتنحني وعايش حياتك بالدني حاني وذليل؟ قال له انا حظي قليل بهالدني. لو لو قال لي انا، قال له انا حظي قليل بهالدني، لولا خلقت شحرور كان اسمي خليل. قال النسر للصقر ليش بتنحني وليش عايش بالدني حاني وذليل؟ قال له انا حظي قليل بهالدني، لولا خلقت شحرور كان اسمي خليل. شاعر خلقته الكلمة فخلقها، مثلها شعرا.